少し父親と似てきたようだ。أخيراً يا أصدقاء ينتهي الموسم الأخير من Attack on Titan، أو الجزء الثاني من الموسم الأخير، والآن أسقط في يدي وشهدت عظمة الجزئين الأول والثاني وما حقدر أمسك نفسي عشان أراجعهم. لذلك اليوم فيلمر يراجع الجزئين الأول والثاني من الموسم الرابع والأخير من Attack on Titan. لو ما تعرف إيش هو هجوم العمالقة فإحنا عرفنا فيه من غير حرق وقلنا لك ليش لازم تتابعه في هذا الفيديو. أما لو تبغى ملخص شامل للقصة كاملة يلم لك الدنيا كلها فهذا اللي حنسويه قريبا. أما اليوم فسنقف وقفة تقديرية حارقة لعظمة الموسم الرابع فقط من Attack on Titan. فلتس جو. نبدأ كالعادة يا صديقي بملخصنا السريع المختصر. نهاية الموسم الثالث شهدنا انتصار أبطالنا وتطهير الجزيرة من العمالقة، واكتشفنا أنه العدو الحقيقي ما هم العمالقة بل البشر اللي خلف المحيط، وبالتحديد دولة مارلي اللي تستعمل 6 من 9 عمالقة الموجودين في المسلسل. السابع اسمه مطرقة الحرب وينتمي لعائلة تايبر الحليفة لمارلي، والثامن والتاسع هم المهاجم والمؤسس اللي ورثهم غريشا ييغر لابنه إيرين ييغر بعد ما أكل العائلة الحاكمة داخل الأسوار. الفكرة هي أنه العملاق المؤسس يملك قوة وقدرات هائلة. العقبة انه إيرين ما يقدر يستخدمها لانه دماؤه ما هي ملكية، فلازم إيرين يلمس عملاق في دماء ملكية عشان يقدر يفعل قدرات المؤسس. حتقول لي طيب فيه هيستوريا ملكة الجزيرة، حقول لك حامل وصاحبتهم وما يبغوا يحولوها عملاق، فأصبح الحل الوحيد لتفعيل قدرات العملاق المؤسس داخل إيرين ييغر هو انه إيرين يلمس عملاق اخوه زيك ييغر. فصار عندك يا صاحبي مارلي يبغوا يسترجعوا العملاق المؤسس عشان جيشهم ضعف والأعداء بدأوا يطوروا أسلحة توقف عمالقتهم ال6. قائد وحدة المحاربين في الجيش المارلي وريث العملاق الوحش زيك ييغر يبغى المؤسس عشان يقطع نسل الإلديين ويلغي وجود العمالقة للأبد. أما الجيش الحاكم داخل الأسوار فيبغى العملاق المؤسس عشان يفعل العمالقة اللي جوا السور لتخويف مارلي والأعداء والإبقاء على حضارتهم. أما إيرين فجاء قال للجميع شكرا جزيلا، أنا حستخدم قدرات المؤسس وأفك كل عمالقة الأسوار على القارة وأبيد أي بشري برا الجزيرة. وفعلا شهدنا حرب مهيبة وسط مارلي انتهت بحصول إيرين ييغر على عملاق مطرقة الحرب من عائلة تايبر، وشفنا أيضا هناك موت ساشا فتاة البطاطس. أعقب هذه الحرب ردة فعل من مارلي على الجزيرة اللي أطاح بحكومتها أوريدي حزب مناصري إيرين ييغر، وفعلا إيرين يفعل قدرات المؤسس ويفك كل عمالقة الأسوار لدهس أي شيء برا الجزيرة. ما هذه العظمة! إذا كان الموسم الثالث هو الباي أوف اللي كافأنا وجاوب على معظم أسئلتنا، فالموسم الرابع هو إيفولوشن، تطور منطقي لشخصيات وأحداث انكتبت بإتقان وشرح مفصل للماضي اللي وصلنا لهم في المقام الأول. الموسم هذا أسميه موسم أنسنة الأشرار. كل اللي كنا نعتبرهم أشرار بغيضين اتعرفنا على ماضيهم وخلفياتهم وتعاطفنا معاهم، واختلط الخير بالشر وصرنا في منطقة رمادية معقدة. الثيمز المطروحة كلها عميقة ومهمة، ما بين تأثيرات الحرب، دائرة الانتقام البشري المستمرة، توريث السلطة، الحب وعلاقته بالتضحية، وكل هذا تقدم في قصة مسلية اللعنة.
الأكشن كله رهيب، الرعب والدم مهيب، العواطف، الصداقات، الضحك، كله موجود. والمميز في هذا الموسم انه اتضح لنا قد ايش الستركتشر والخط الزمني للقصة محبوك ومدروس لأبعد درجة. ما في شيء مكتوب عبث، كل التفاصيل مهمة، ولعب في الخط الزمني من أعلى طراز. سونوتوري دي غوزايماس. خلونا نستعرض مع بعض شوية تطور شخصيات، ونبدأ بإيرين اللي يس يا حبيبي تطور منطقي جدا. هذا ما هو دينيريس تارجيريان فجأة كذا تغيرت دوافعها وصارت تبغى تقتل الكل. هذا من الموسم الأول هو يقول لك أنا حقتل أي أحد ورا المحيط، وفعلا الآن جاته الفرصة وحيوفي بوعده، وصار الشخصية الشريرة الرئيسية في المسلسل. زيك وال على الماضي المؤلم، وال على خطة التطهير المثيرة اللي يبغى يطبقها. راينر، بيرتولدو، آني، بيكو، مارسيل، شفنا كيف طفولتهم وكبروا مساكين إلديين مضطهدين مغسولي العقول، هدفهم انهم يكبروا يورثوا العمالقة ويروحوا يطهروا الجزيرة من الشياطين اللي ساكنين فيها. راينر خصوصا تطوره رائع حتى وهو كبير، شفنا له كم مشهد في هذا الموسم رهيبة. جابي وفالكو ول على التطور الرهيب، تعرفنا عليهم دوبنا في الموسم الرابع، وتشوف تطور رهيب ومأساة تشبه مأساة إيرين في الموسم الأول. جابي خصوصا يمكن شخصيتي المفضلة في الموسم الرابع، ول على التعقيد، ول على الكتابة الرائعة. كوني وجان نعرفهم من الموسم الأول إلى أنه إلى الموسم الرابع لسه تتفكفك شخصياتهم، ولسه نشوف منهم أكثر في تطور مقنع. آرمين وميكاسا بعد فصلة إيرين عليهم شفنا وما زلنا أعتقد حنشوف لهم تطور جبار في الجزء الأخير. هانجي وصراعها مع القيادة بعد ما صارت قائدة بعد إيروين، ليفاي وجبروته اللي نرفوه شوية هذا الجزء، والصراحة ممتاز جدا. يا أخي ليفاي كان مرة أوبي، مرة أنا عجبني إنه شوية صار طبيعي. وأخيرا وليس آخرا ساشا يا أصدقاء. يا ساشا ماتت مننا في هذا الجزء، لكن حتى في موتها تشوف كيف تأثيرها الملموس على القصة والشخصيات من حولها، زي الطباخة المارلي حبيبة. يا ابني حتى فلوك الشخصية الأحقر في المسلسل له تطور وبناء درامي من أيام تضحية إيروين سميث في المواسم السابقة، وغيره وغيره. على قد ما في شخصيات على قد ما كلهم تم تصميمهم بعمق إنساني، تقدر تفهم دوافعهم وتستمتع بأركاتهم المرسومة بدقة. أوي إيساياما. وعلى صعيد الصورة، بعد انتهاء الموسم الثالث انتقل أنمي أتاك أون تايتن من ويت ستوديوز إلى مابا ستوديوز. وقتها سمعت كلام ولغط إنه الرسوم اختلفت والجودة نقصت. أنا ما لاحظت أيا من ذلك، بالعكس الرسوم ما زالت مبهرة جدا بالنسبة لي. وحتى لما حاولت أشوف مقارنات بين الاستوديوهين بالعكس حسيت رسوم مابا ستوديوز حقيقية أكثر وبديعة. الأداءات الصوتية جبارة كالعادة، الموسيقى ملحمية بكل المقاييس، مقشعرة لأبعد الحدود ومناسبة في كل مشهد. وعشان أكون حقاني خلوني أستعرض معاكم نقاط قليلة اللي ممكن نصنفها كسلبيات أو أشياء أنا شخصيا ما ارتحت لها. الباث، هذا المكان الخيالي الذي يحمل الوعي الجمعي لرعايا يمير، والذي ما زالت تعيش فيه روح المؤسسة يمير، والذي لا يخضع لقوانين المكان والزمان، شتتني شوية. بس حتى لما حاولت استوعب وابلعه ما فهمت كيف قدر إيرين يقنع روح المؤسسة يمير انها ما تنفذ اوامر زيك. إيرين ما عنده دماء ملكية، وفجأة فك نفسه من الاغلال بالدم وراح جري وحضنها واعطاها خطاب تحفيزي، قال لها انت مو عبدة. فجأة الادمية روحها اشتعلت. ما فهمت. ناهيك عن قدرة إيرين على التأثير في الماضي لما نزار ذكريات والد وغريشة مع زيك.
يمكن تكون منطقية، بس أنا بالنسبة لي الحبكة أوريدي عظيمة، ما كنت محتاج إنك تلعب بالزمن وقفزات بالماضي وتأثير، يعني شغل دارك خليه الدارك. شيء ثاني كان البيسنج، رغم إني منبهر بطريقة ترتيب الأحداث وفي دائما مفاجآت وتويستات رهيبة، إلا إنه التتابع يجي أحيانا بقفزات في الزمن تشتتني بعض الأحيان، ناهيك عن كمية الأحداث الكثيرة في وقت قصير. طبعا هذا شيء ممكن يكون إيجابي لأنك ما تحس بملل وتنتقل من حدث مهم لحدث مهم، إلى أنه كثرتها برضو تخليك overwhelmed أحيانا وتضيع منك بعض الأشياء. وعشان كذا حنسوي لكم ملخص كامل وشامل ووافي لقصة هجوم العمالقة بخط زمني مرتب قريبا بإذن الله، خليكم قريبين. 俺は一番食いてえもんを最後まで取っておくタイプだ。 ختاما يا أصدقائي، خطة إيرين الانتقامية أدت إلى اتحاد أهل الجزيرة أصحابه وعمالقتهم مع المارليين وعمالقتهم، وأصبح هدف الجميع هو إيقاف إيرين أو قتله إن اقتضى الأمر. هذا اللي حنعرفه في الجزء الثالث والأخير من الموسم الرابع والأخير من أتاك أون تايتن في 2023. قل لي أنت في التعليقات إيش موقفك من الإبادة الجماعية وخطة إيرين، وشاركني شخصيتك المفضلة في الموسم الرابع. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ولايك لو من جد عجبك الفيديو، ودائما كون في المر. 에렌, 必ずみんなを救ってあげよう。